مرحبا، كيفكم؟ اوكي. الكل هون بيحكي انجليزي ولا؟ No? I'll mix. Alright. Okay, أنا عبد الله بخاش, CTO of Toters. A quick thing about me. I was born in the States. خلقت بأمريكا. طفولتي بالسعودية. ش- شبابي بكندا. كيف الصوت منيح؟ اوكي هلا أحسن؟ اوكي. فكنت عم بقول أنا خلقان بأمريكا. طفولتي كانت بالسعودية. شبابي بكندا. ورجعت على امريكا اشتغلت بامازون. وصار لي بلبنان هلا شي 10 سنين. فاذا عم تقولوا لا هيدا عربيته ثقيله ولهجته غريبه هلا عرفتوا ليه. اوكي. So um يب yeah. Okay, so back to CICD. اولا بالحضور مين بيعرف CICD? Can I see a raise of hands? Oh shit. So nobody. Okay, fine, that's fine. طيب. هلا والحضور معظمكم طلاب بالجامعة صح؟ بعدكم عم تدرسوا كمبيوتر ساينس وفي منكم بيشتغلوا فريلانس. right? اوكي. هلا لكن إذا هيك حبسط الموضوع شوي لأنه السي اي سي دي by definition is a bit of an advanced topic. ف I'll make this lecture حسرعها وبفتح المجال للأسئلة هيك بصير أنا يعني بعالج مواضيع براسكم. you know? اوكي so فبهالبرزنتيشن طريقة البرزنتيشن راح احكي عن كثير افكار ومصطلحات ممكن ما حتفهموا منها كثير. بس انا ماي جول انا هدفي انه just to raise your interest حتى فرجيكم عالم معين من البرمجة. ويا ريت يا ريت لو انتم بترجعوا تتابعوا لحالكم يعني to do your own further research. اوكي. So شو هو السي اي سي دي؟ هلا هون I'm guessing ما حتعرفوا كثير من هالاشياء اللي محطة على الشاشة. بس هون مثلا هيدي تيرافورم اللي على الشمال في كوبرنيتيز في اي دبليو اس كلاود فورميشن في جينكنز. يلي عندهم خبرة بالبرمجة دغري حيعرفوا هالشركات او هالسولوشنز. وكثير من المرات بس حدا يقول شو السي اي سي دي اول شيء بيخطر على البال او اكثر شيء الناس بتجاوبوا انه سي اي سي دي از ذيز تولز. تمام. هلا اولا خليني اقول شو السي اي سي دي stands for continuous integration and continuous delivery. يعني ان واحد يكتب كود. اوكي خلينا نبسط الامور. انتم هلا بالجامعه حتتخرجوا حتحصلوا على شغل خلينا نقول بتوترز مثلا. او خلينا نقول في منكم حيعمل فريلانس مثلا او حيشتغلوا مع شركات محليه. تمام. Let's take a specific example. خلينا نقول مثلا حدا فيكم اشتغل فريلانس و you know they work for local clients شركات محليه. خلينا نقول انا بدي اعمل مثلا اب لملك الطوق على فرض ما عندهم اب. تمام. فبيجي انا بتعلم باك اند بتعلم اي او اس او فلاتر مثلا. وبيجي عندي زبون بيقول لي لك انا بدي صفحه. بيجي الزبون على الصفحه بيعمل لوج ان ويسي ذا بيج بيشوفوا السندويشات تبعون ملك الطاووق بيشوفوا السلطات المشروبات وكذا. بتفوت جوا البيج you add to cart you add مثلا the prices blah blah blah. Yeah, they walk you through this flow. تمام. وكذا and then they check out. when they check out they pay by cash بمصاري او بطاقه ائتمانيه. وبعدين انت بتحكي معنا نحن نبعث له شوفير يوصل الاكل مثلا. هلا انتوا تقعدوا مع ملك الطاووق وخلينا نقول انتم فريلانسر تمضوا عقد صح؟ وهالعقد هو المدير تبع ملك الطاووق حيقول لك انا هيدي توقعاتي. بتوقع هالصفحات وهالفلو. وات ذا اند اوف ذا داي هو هالزلمه عم يدفع مصاري صح؟ ف he's paying money to make more money, right? That's how business works. He's hoping that this app that you're building will solve a business problem. حتحلوا مشكله. يعني هو مثلا وحيقول لك انا عن طريق الاب مثلا انا اوريدي فيني يتصلوا فيني على التليفون. بس عن طريق الاب I wanna make it more convenient مثلا. انه انا هلا اذا انا باليوم بيجيني 100 طلبيه انا بفكر يعني هو هيك عم بيقول انه اذا انا عملت لانش لاب واتس نايس اند بج فري وسموث بدل 100 طلبيه باليوم راح اعمل 500 طلبيه باليوم او 1000 طلبيه باليوم. So that's his intention. هذا هو ما بيعلم الغيب but that's what he wants. That's what he's hoping. بيشوف انه مثلا بيتزا هات عملوا اب وزبطت معهم. برجر كينج عملوا اب وزبطت معهم. فيقول طب ليش واي نوت اس. تمام. وانت تمضوا العقد. فانت بتقول اوكي هذا الشغل حياخذ مني مثلا شهرين شغل. شهرين يعني مثلا 300 ساعة شغل. أنا ساعتي $10 فريش مثلا.
so that's $3,000. اوكي حط $1,000 زياده اذا صار ما صار right يعني $4,000. اوكي هو بيقول لك اوكي بس انا بدي اتابع الوضع، بدي اعرف انه انا ما يعني مثلا او شو بيصير بالعاده، شو بيعملوا انه والله ندفع نص بالاول ونص بالاخير، تعطيني اذا قلنا 4000 2000 مسبق و2000 وقت التسليم. او sometimes I cut it down in مثلا in milestones، مثلا كل اسبوعين تعطيني $500 بلا بلا. فهو بهالوقت بده يتابع يشوف انت انه شو البروجرس، انه انت عم تشتغل ولا بس اخذت المصاري ورحت فيها على البحر فهون so this is really the basis of this whole CICD. فانا بس عم بسطها بطريقه انه you guys can relate to it. ماشي طيب. طبعا كثير منا اشتغلنا فريلانس، انا منهم. فشو بيصير بالفريلانس؟ بلشوا انتوا تشتغلوا، بيعطيك هال $2000 مسبقا. بعد مثلا let's say 2 weeks تعملوا ديمو. والله انا عملت مثلا الهوم بيج، عملت اللوجن سكرين، ومثلا وصلنا على مثلا الستور بيج انه انا فرجي السندويشات وهيك. فهو بيقول لك بس انا ما كان هيك قصدي، انه انت هلا عم السندويشات الصوره مثلا كثير صغيره، انا كان بدي هيك اكبر مثلا، انه وانت when you scroll there's this effect ما اعرف شو. فبتقول اوكي انت هيك قصدك، اوكي ترجع تعيد الشغل مثلا. بس انت هلا عم تعيد الشغل you're putting more hours. هو ما حيزيد السعر لانه هي مشكلتك. ما انا قلت لك من الاول، اعطيتك صوره ووضحت لك من ضمن عقد انه شو. اوكي بترجع انت تظبطها، بترجع تفرجيه الديمو. لا بس انا هلا now that you did this انا عندي فكره ثانيه هلا. You know why don't you do this, why don't you do that, and so on, right? So there is this whole, the idea of CICD is to bridge or to minimize the disconnect between the developer and the business. يعني let's talk هلا this is like حكيت مثال كثير بسيط you guys can relate to. Let's look at the other extreme النقيض هالمثال where things are perfect, you know, where no ما فيها مشكلة because of CICD. So going back to that same example, أكيد this doesn't happen in real life, but just to you know, أنت every day you're doing code and you're demoing it to this guy like 20 times a day. فباليوم 20 مرة هو عم يشوف أنا عملت أول صفحة. طبعا أنت you're not going to finish the whole app in one day، بس كل تعديل عم يوصل لعنده تقريبا. You have this pipeline. البايبلاين يعني مثل الأنبوب. دغري هلا this pipeline أكيد this is where these tools come in, right? بس أنت the idea of CICD is أنا بدي الشغل اللي أنا عم بشتغله يوصل لهالزبون بأسرع وقت ممكن حتى نتفادى المفاجآت. المفاجآت are never a good thing. المفاجآت ما حدا بيحب المفاجآت بعالم البزنس. You know? Fine, مفاجأة حلوة in your birthday party بس not in business, you know? هيدي فكرة CICD. وليش أنا أول ما بلشت this presentation كنت عم فكر إنه أنا I'll be talking to like let's say a more advanced audience. That's why I was trying to dispel myths about CICD. كثير من المغالطات عن CICD. But this works with you guys as well. إنه at the end of the day نحن as software engineers we exist to serve the customer, the user, whomever that user may be. We don't do technology for the sake of technology. Okay? At least that's my approach. يعني حتى مايكروسوفت if you compare إذا بتقارن بين مايكروسوفت و أمازون مثلا، مايكروسوفت بأول أيامهم كان they were an engineering company بيعملوا تكنولوجي وخلص الزبون بده يشتريه. يعني حنعمل ويندوز 95 حيصير 98 راح يشتروه، بصير 2000 راح يشتروه، بلا بلا you know build it and they will come. راح نعمر التكنولوجي وراح ينشرى خلص. That's how it works. بس بعدين that stopped working. صار في competition، صار في alternatives. فهلا it's more about what does a customer want. وساعتها we build the technologies that solves customer problems. تمام؟ Okay. هلا based on what I just said المثال اللي أنا ذكرته I'll go forward and then go into more details, right? Okay, so طيب فهلا let me talk about مين بيعرف شو يعني DevOps؟ حدا سامع بكلمة DevOps؟ اوكي يعني تقريبا 20% من الحضور. اوكي طيب let's talk about DevOps. هلا CICD هو جزء من DevOps. وديفوبس طبعا جزء من software engineering overall. طبعا software engineering فيك تقوله مثل الميديسن، انه مجال كثير واسع، بحر يعني، وكل يوم عم بتطلع مجالات جديده فيه. تمام؟ فديفوبس كيف واحد يقول ميديسن مثلا جراحه القلب or something. DevOps is like a specific field.
in software engineering وهي معنيه ب it literally means development operations. انا هلا مثلا عم بكتب كود، نرجع على مثال الملك الطو، انا عم بكتب كود، طيب انا عم بعمل هلو وورلد عندي هلا على اللابتوب تبعي، او مثلا عم بعمل لوج ان بيج، طيب وزبون يفترض هذا المانجر راح رجع دبي مثلا، يفترض هو عم يمثل الملك الطو بدبي، طيب انا كيف حوصل له هالاب؟ يعني بيرجع بعمل له رن هون على اللابتوب تبعي، بعمل له فيديو على يوتيوب، بعث له اياه على يوتيوب، طيب اوكي this may work the first week، طب افترض هو بده هو يحطني، هو بده يلعب بالاب، يوتيوب won't cut it. فهون تيجي قصه الاوبريشنز، لانه حتى ديفلوبمنت الى اوبريشنز. يعني احنا هلا مثلا بتوترز we have operations، اذا حدا طلب مثلا سندويشه من برجر كينج عن طريق توترز، والله الشوفير اجى وصل البرجر واجى وقع عن الموتو وانتزع الاكل، طيب الزبون ناطر اكله، طيب مين حيدفع للاكل مثلا؟ ما وصلنا للاكل، بنرجع نوصل له شوفير ثاني. This is all operations. فمثل ما الاكل توصيل الاكل له logistics و operations، software also has operations. انا كتبت الكود بس ما وصل عند الزبون، او وصلته عند الزبون بس كان شابك على الستيجنج مش على البرودكشن، كان شابك على الكود او على الداتا بيس الغلط مثلا، او مثلا عملت له فاير وول بس هو شاف كان بيشتغل بلبنان بس شافه بدبي فقع معه. But this is all operations. فديفوبس development operations اللي هي الاوبريشنز تبعون development. فهيدا المجال كثير واسع، وانا هون راح افصل فيه شوي لهالمجال. اوكي هلا I have no idea how much time I have left، بس يكون عندي 10 minutes left حدا يقول لي هيك. cool. Okay طيب. So DevOps, this is kind of advanced. I'll go through it quickly. DevOps مبنية على 3 أسس. فإذا بتفكروا أي شيء DevOps بما في المثال اللي حكينا فيه ملك طوق، they are based or related to one of these 3 principles. Okay. فبزنس to customer. أنا هلا business development عم بكتب اب ملك الطوق، بدي ابعته على الكاستمر. Right? So the first way، أول أساس هي من الشمال على اليمين. Flow from the development to operations. Okay? So development, operations, customer. Oh, okay, last شوي. تمام؟ اوكي. فهلا هون اول اساس، اول طريقه، يعني هو كمان الديف ابس في له مراحل، يعني فيك تسميهم هالمراحل مش اسس، انه لحتى تحقق ثالث مرحله ما فيك تحقق ثالث مرحله قبل ما تحققوا اول مرحله. تمام؟ فهون development operations customer، انه انا هلا I'm a developer بدي اوصل الابلكيشن للزبون. اوكي؟ وهلا هون it's all about improving the flow. انه هيدا الفلو، هيدا الكود بدنا اياه يوصل على الزبون اولا باسرع وقت، وثانيا يكون كواليتي، يكون بج فري، مش نوصله شيء بس يفتحه وبيعمل كراش. تمام؟ فاسرع وقت سو بيسكلي سبيد ثروبوت، كميه، يعني مش انه انا بنهار عم ببعث له هلو وورلد، لا بنهار بدي ابعث له شيء محرز. فسبيد، كوانتيتي اند كواليتي، انه يكون bug free. So this is the first way. هلا how do we achieve that؟ هون عم نفوت بمواضيع شوي more advanced. But even as a freelance it doesn't hurt. يعني انا حتى when I used to work as a freelance بعمل مثلا Trello board ولا جيرا بورد ولا I don't know اسانا بورد ولا جيت هاب زن مدري شو، فزن هاب yeah. even if you guys grow as freelancers you will see that مثلا visualizing your work. okay. يعني هلا مثلا انه انا هلا مثلا if you see these columns you'll notice انه مثلا في ركس، انه انا هلا الزبون قال لي انا بدي اول صفحه مثلا the store's front page, the login, the detail page, checkout, paying money, بعدين tracking, بعدين rating ومدري شو. But these guys each task would be like a box مثل انت شايفين هلا صناديق هون. And these boxes go through stages. انه انا هلا مثلا I have some لسه ما بلشت فيهم، انا هلا بلشت بالهوم بيج مثلا باللوجن بيج، لسه ما وصلت على التشيك اوت. فالتشيك اوت I'll put it in the queue, it's in the backlog، يعني هذا الشيء حشتغل عليه بعدين. It's like a to-do list. You know؟ فانت هون when you visualize this work، وهذا الشيء بيكون له تاثير اكثر طبعا عن ما تشتغلوا بفريق. لانه الفريلانسر اوكي انا فيني اكتب على ورقه وقلم مش عم بشتغل، it's fine. فيني اكتب خط ما حدا يقرا غيري، that's fine، لانه it's just my work. بس اذا انا عم بشتغل بفريق 5 10 50 100 1000، اوكي لا ساعتها انتوا as a software engineer you're part of a bigger picture.
you know it's not about you anymore. فعشان هيك it's very important انه بقيه الفريق يشوفوا شغلكم. But this is where these boards come in. تمام. Okay, so making work more visible. هذا الشيء مثلا هالبورد انا اخذته من عندنا من توترز. So this is a work مثلا بتشوفوا in progress, QA مثلا بنوصل على QA يعملوا QA testing, بعدين بدنا نحطه على production, بعدين after production لانه حتى مرات even after you deploy you want to make sure that this is what the customer wants. But all those go through stages, you know. Okay. هلا another thing we do to شو اسمه improve flow, we reduce batch size. كيف نحن قلنا مثلا instead of seeing the customer once a month, see him once a week. مثلا if you don't see him, if you can see him once a day even better. يعني بتذكر انا مره صارت فيني اشتغلت بشركه بامريكا واعطوني تاسك, فالمانجر شافني شاف شغلي بعد 3 شهور رجع قال what the hell is this? This is not what I asked for. I'm like oh shit man. ف وعلى فكره هيدي انا طبعا بحيي زميلتي ريان الذهب. نحن قعدنا مع بعض اول ما بلشت, she was the seed of this whole Google development group. وبتذكر قعدنا بعتقد بالمينا and we had like 5 people in the room. That was like 3-4 years ago. فانا بحيي شغلها وكيف I'm very glad to see how this work blossomed to this whole hall and beyond, right? بس كمان عندي تعليق بسيط على هي قالته. اكيد الشغل برا has its benefits, بس كمان don't discount الشغل بلبنان. يعني في شركات بلبنان عن جد ترفع الراس. مثلا انغامي شغلهم كثير نظيف عالميا يعني. طبعا توترز. right? وبنفس الوقت في كثير شركات برا بامريكا بنيويورك حتى بالسيليكون فالي شغلهم is not just because they're American or German ما يعني انه هن الاحسن. يعني ما حتى يعني عنصريه works both ways. ريان تقول انا ما بقبل اشتغل مع حدا عنصري, بس نحن كمان ما بدنا نكون عنصريين ضد انفسنا. right? ف that's very important. okay. هلا نرجع هون انه reducing the batch size. okay. هيدي نفس الفكره انه نحن بدنا الشغل بدل ما انا اجيب الشغل ومده على 3 شهور, لا قد ما فيني اشقفه كل ما كان احسن, لانه this way I get faster feedback. تمام. فهون this screenshot is about something we use بتوتالز اسمه story maps. وهذا story maps بده محاضرات لوحده. I won't get into it here, but I'll just point out one thing. تلاحظوا هون على الشمال in the left column you'll see it's broken down to releases. Each release is 1 week at most. A release means something that makes it to business. فنحن نعمل شغلنا مع انه الفريق كبير عم نحكي 6-7 عم يشتغلوا على the same app. We want to show something to the business once a week, even if it's not final, even if it's not complete, even if it has bugs, but they have to see it. لأنه we want to get feedback as early as possible. ماشي؟ Okay. هلا هون I'll just go through this quickly. هلا in general, statistically speaking, في معادلة, هاي معادلة رياضية إنه the more work in progress, the longer lead time. I'll explain both. Work in progress. خليني اشرح لكم هالفكره عن طريق ملك الطوق itself. انا هلا بيجي على ملك الطوق, بيجي زبون على ملك الطوق بيوقف قدام الكاشير بياخذ طلبيه, بيحط he prints a receipt ورقه بيعلقها بالمطبخ. بيجي مثلا اللي بيحضر الخبز خلينا نفترض الزبون طلب سندويشه مثلا, حضر الخبز بيعطيها اللي حده بيطبخ اللحم الطاووق بيحطه بقلب الخبز, بيرجع بيحط اللي حده بيحط فيها بندوره وخس وكبيس, بيرجع التالي اللي بعده بيغلفهم بيسلمهم للزبون. So these guys are all stages, كلهم خطوات بالفلو. تمام. هلا افترض مثلا الورك ان بروجرس انه عندنا 100 طلبيه وكلهم عندنا 100 زبون ناطرين السندويشه تبعتهم تجهز. That's work in progress. تمام. انه عندنا طلبيات عم نشتغل فيهم هلا, that's work in progress, ولسه ما خلصناهم. فكل ما زاد الورك ان بروجرس كل ما كل طلبيه حتطول اكثر. ذاتس obvious صح؟ انه هلا مثلا اذا عندي 100 زبون كلهم ناطرين وانا واحد منهم يعني ممكن سندويش بده ساعه مثلا, غير انه مثلا في 3 زبونات واقفين. So this is obvious, right? بس you can apply this to software. انه انا هلا هيدي بتصير كثير. انه انا هلا مثلا نرجع على المثال تبع الفريلانسر. انا هلا بنفس الوقت عم بشتغل على الهوم بيج وعم بشتغل على التشيك اوت وعم بشتغل على الديتيل بيج.
فهدول 3 items work in progress عم بعجقها على حالي. instead of I just finish the home page وبسلمها بفرجيها للزبون، لا I'm working at 3 things at the same time. فهيك كل واحدة فينا حتطول أكثر. تمام؟ هلا هون هيدا الشارت قدامكم نحن عملناه على مستوى كل التك تيم بتوترز، وعلى فكرة التك تيم بتوترز تقريبا 45 شخص. تمام؟ وانا that includes مثلا المبرمجين، ال QA designers product managers and so on, right? So that والاي او اس والاندرويد والويب وكل هدول، right? فهون مثلا اخذنا هيك سناب شوت of our tickets بجيرا، وشفنا انه مثلا بمارش 16 كان عندنا 40 ايتمز. يعني شفتوا كيف هذيك هون sorry. So each of these boxes you can consider it an item, a work in progress. يعني مثلا نحن we want to add this feature on the checkout screen. مثلا I can pay by Taurus cash مثلا. فهون قلنا انه at any given point in time كان في 40 ايتم، كنا عم نشتغل على 40 شغله بنفس الوقت. تمام؟ فنحن حاولنا نحسن هالشيء. كيف؟ You finish what you start. اكيد there's a lot of details to that، بس عم بعطيكم اياه من الاخر. بعدها بفتره نزلنا من 40 شغله بنفس الوقت ل 10 شغلات. هلا هيدا شو نتج عن شو صار؟ انه شو اللي تحسن؟ اللي تحسن انه من قبل كنا بس the lead time is how long does it take from the moment you start working on something to the moment you deliver it. يعني انا هلا فريلانسر عم بشتغل على الهوم بيج لزبون، انه بس اول ما بلشت فيها لحديت ما سلمتها قد ايه اخذ وقت؟ يوم ولا شهر ولا اسبوعين؟ that's a lead time. فكان من قبل الليد تايم اذا حدا من عندنا بالفريق اشتغل على شيء كان بده 14 يوم تيسلمها. هلا بعدين بعد ما خففنا الورك ان بروجرس صاروا 7 ايام which is very good. اوكي فهلا بالديف اوبس فيرست واي نحن قلنا بدنا increase quality, increase throughput الكميه، وكمان we want to experiment لانه هون بس الواحد يشتغل بسرعه بصير they can experiment. شو يعني experiment؟ يعني هلا بالاخير نرجع لقصه الفريلانسنج. هو هيدا المانجر اجى لعندك وقال لك نحن اذا عملنا الاب حننط من 100 طلبيه ل 500 طلبيه باليوم. طيب افترض everything went perfect، انت عملت الاب بالضبط مثل ما بده، بس بدل ما ينطوا من 100 ل 500 رجعوا ل 50. It can happen. مثلا maybe the app sucked so bad that خلص بنات صار يكرهوا من الكتاب. It can happen. او مثلا ما نطوا من 100 500، نطوا من 100 ل 105. طب ليه شو صار؟ is it the design is bad ولا مثلا is the app slow ولا مثلا something is off. maybe الناس ما ممكن نحن الاب بالانجليزي الناس ما بتقرا العربي. فهون you need to experiment. ما حدا بيعلم الغيب. no one has a crystal ball. فهيدي شغله كمان انا بقول لكم اياها شباب بنات انه it's very common when you guys are young انه انا حامل ستارت اب كذا وحامل مثلا نيو يوتيوب الميدل ايست وكذا، اول يوم بعمل لانش حنحرق الارض. I get this all the time when I used to work as a freelancer. كل واحد بده هيك software they make all these assumptions. مرة اشتغلت لواحد برازيلي قال لي ايه حنعمل اب بس يطلع راح يكسر سبوتيفاي وابل ميوزك وهو حيحطم بالارض. ما حدا عمل داونلود للاب you know. فانا قبضت you know. بس انه at the end of the day as a software engineer you want the business to succeed not just to get paid. yeah. okay. خلص الوقت. هلا I'll just go I'll have this thing posted so you can share with everyone and maybe you can have a Q&A later يعني right. بس هلا I'll just go through the screens quickly. فهون هيدي انه هلك لما نحكي عن سي اي سي دي ما هو the idea is سي اي سي دي منه هدف بحد ذاته. سي اي سي دي exists to serve the business. تمام؟ لان انا كثير مرات مثلا بعمل انترفيوز مع عالم ومثلا I want to hire a DevOps engineer فبسالوا انه مثلا you guys have a CI/CD infrastructure بيقولوا عندنا Kubernetes وعندنا 100 microservices very advanced stuff you know. بقول له how often do you deploy؟ انه كم مره انتم عم توصلوا هالشيء لزبون؟ بيقول لك مره كل اسبوعين مينيمم. بقول له that's not CI/CD man. يعني احنا عندنا الابلكيشن تبعنا بتوترز وانا بقولها علنا
يعني it's much less advanced than what these guys have, but we do CI/CD. We deploy every day 10 كتير يعني like 4 or 5 times, you know. The idea is not the tools you use, it's not Kubernetes or Terraform. It's what impact you're making on the business and ultimately for the customer, you know. Anyway, so حكينا عن أول way dev to ops. The second way is getting the feedback. بيجي زبون بيقول لك man, this is not what I asked for. That's feedback. تمام؟ We'll go through that quickly. فمثلا هون this is an example of feedback we did at Torres. نحن هلا عن جديد عملنا ريليس لفيتشر اسمه send funds. انا هلا مثلا بلبنان خلينا نقول انا بعيش بدبي واهلي هون بلبنان بدي ابعث لهم مصاري. فبدل ما ابعث لنا OMT وصراف بالسوق السوداء وكذا now we have Torres cash. we added this feature وتبين انه only 8% are clicking on that button. That's very low. That's feedback. You know? It's low, it's bad. It's even worse if I assumed it was 100, but it's only 8%. But this is feedback. This is the second part of DevOps. All right? The third way is simply the same flow, very fast. نحن بدنا كل يوم نعمل شيء نحطه بالبايبلاين فرجيه للuser. We get feedback. So it's basically the 3 stages of design, implement, and feedback. إنه واحد بيطبق بيعمل design بيطبقها يرجع ياخذ الفيدباك. فهون the third way, and this is like the perfect DevOps, when you have this culture where people deploy all the time, people experiment, people get feedback from the business, and then take that feedback to improve and keep on improving. إذا بتحكوا شركات مثل أمازون باليوم بيعملوا deploy literally آلاف المرات. Because everything is automated, you know? So, yeah. Okay, هلا هون these 3 books, if you guys don't read, start reading. It's I'll start from left to right. Phoenix Project, Unicorn Project, and DevOps Handbook. كتير حلوين. أول كتاب it's a must read. It's really what taught me DevOps. والحلو بالكتاب هيدا إنه it's قصة. It's like a Hollywood movie. You learn very good concepts by following a story. It's like reading a thriller or something. Okay, now let's go through the screen, CID, GitOps, pull requests, feature branches. Thank you. Okay. في وقت للأسئلة ولا خلاص؟ No? 2 minutes, man. That's 2 minutes. تفضل. We use a single backend. Okay, hello, we use a single backend, PHP, Laravel. A lot of people look at me and they're like, PHP, man, what the frick? That's so old, that's terrible. You know what, I said the same thing 5 years ago when I joined Torres, and I was taken over as CTO من اللي قبلي, بس صار يفرجيني stack. I'm like, PHP, حدا نحن ب 2015 حدا بيشتغل PHP. He's like, you know what, it delivers business value. And I say the same thing 5 years later. في كتير شركات استخدموا جانجو ومدري شو جاب جو and they disappeared. I'd rather use PHP and not disappear, you know. And it's a single. يعني نحن, this is what I mean by monolith. The whole company is running on a single app, which is shocking. And some people are like, "Wow, and you made it this far using a monolith?" Yes, we have, and we deploy every day many times. So, does that answer your question? Okay, cool. Other questions? سامعك yeah. اوكي بروجي فريلانس لزبونه كان شيء هيك بسيط يعني قال لك بيمنت بنقسمه مثلا نص فيعني قبضت النص اللي اول شيء بس خلصت تقريبا 3/4 الويب سايت وكله تمام. فجأة قالت لي انا شفت اشياء على ويب سايتات تانية عجبتني بس بعد شي شهرين قلت لها اوكي بوقت فراغ بنقعد كذا وهيك وبنحلهم. كل اسبوع مثلا بقول لها اوكي انا سبت احد فاضي شو يلا كذا بتغيب وصار لي الشهر نطر.
فانا ما فرقت معي، انا قبضت النص والبروجي خالص، بس انه كيف بدي احل المشكله يعني. طلعت هيك بحالي انه انا عندي بروجي نصه خالص بس محطوط على جنب، انه وات سولوشن مثلا. ما في سولوشن. لك قال لك شيء من الاخر، ما في بيقولوا بالانجليزي there is no substitute for experience. ما في بديل للخبره. بدك تاخذ الخبره، بدك تاكل 100 كف، ما نفس صار معي نفس الشيء. بيجي بدي اقبض، لا بيجي مدري شو بنص الطريق بيعدلوا الهيدا. بس with every contract you take تتعلم من الاخطاء السابقه وتتحسن. eventually ما حتقبل تشتغل الا مع الناس اللي بتحترم حالها يعني، صح؟ بس you have to get there. مش من اول الطريق ما تقبل تشتغل مع جوجل. لمين انت؟ you know what I mean؟ ف you have to build your profile. يعني لانه كمان نحن بنحكي عن زبون. انا هلا مثلا I can look at your code، تمام؟ مع احترامي للجميع طبعا، بس انه I'll find many problems مثلا لانه by definition it's one of your earlier projects. ف it goes both ways. انت من ناحيه بتاخذ خبره كيف تتعامل مع زبون، how to build a good contract, how to find better customers، مثل ما كانت عم تقول زميلتي ريان. لانه الزبون نفس الشيء بينطبق على الشركات، مش المشكله مش بس محدوده بالفريلانس. slowly you build that experience وبتصير تعرف اي زبون تنقي. your skills will become better, so it all fits in well together. بس ما تستعجل يعني، بالعكس. وانا كمان على فكره بتوترز when I hire people كثير بحب وبفضل الشباب اللي مثلك اللي يشتغلوا فريلانس، لانه بالفريلانس مش بس عم تتعلم كود، عم تتعلم كيف تتعامل مع زبون، كيف تكون واضح مثلا، تعرف شو معنى. انت هلا مثلا من ناحيتك كون العقد ما كان كثير واضح اكلته، صح؟ ف the same concept applies حتى بالشركه. when you appreciate time, deadlines better كذا. ف this experience you're having صحيح حيكون في متاعب ومطبات، but believe me it's worth it. اوكي ثانك يو. Okay. Hello. Oh, أو بعدك تفضل تفضل. so I'm developing an app and I need to know how to price this. Do you have any idea? فيك تعيد؟ ما سمعت كثير. Okay, I need to price an app that I'm developing. Okay. Okay, and it's my first app and I do not know how to price it and how to set the price. Do you have any idea? I wouldn't worry too much about price at this point. يعني انت هلا، وهالحكي مش بس للفريلانسر حتى الموظفين، انتوا شغلتكم هلا انك تكتسبوا خبره، تمام؟ وحتى لو عندكم ظرف، طبعا بنعرف الوضع البلد وهيك، ما هذا ما يعني انكم تاخذوا خبرتكم والكارير تبعكم وتكبوه باسم انه انا عندي ظرف بدي احط اكل على الطاوله مثل ما بيقولوا. So هلا get a price, any price to get a customer. تعلم مع حسابه. Right? And then slowly with time, with experience, you can become more selective about price. بصير انت بتتعلم انه مثلا انا قلت للزبون هالاب بده مثلا، انت فكرت حياخذك شهر، وعلى هالاساس انت تقول مثلا شارك ب $1000 فريش مثلا، اخذ معك 3 شهور. طيب اوكي so you learn from that. لان انت كمان there are so many unknowns. هي this is the whole point of CICD. ما حدا بيعلم الغيب، لا انت ولا الزبون. فانت but you want to do things fast so that you can learn fast and apply your learning fast. All right? اوكي هونيك. هلو، يعطيك العافية أول شيء. سو لاحظت من البرزنتيشن كثير كان فيها مانجمنت أكثر من تكنيكال بالديفلوبمنت. فعبالي أسأل أنت as CEO كيف CTO؟ Okay, you are a CTO. How do you manage the team and how do you manage the work? What is a thing you do بتعتقد إنه لازم حدا يتعلمه as a manager؟ اخر شيء ما سمعته. I think I do that. What? Okay, one thing you do بتعتقد انه لازم كمانجر يعرفه، حدا كمانجر يعرفه. لازم المانجر يعرفه. Yes. اوكي. طيب بعيد السؤال. في عم تسأل how do I manage people at Toters what's the one thing that I need to know as a manager. صح؟ اوكي. هلا how do I manage people at Toters؟ اكيد هذا موضوع كثير كبير، بس I'll just give very high level answers. I work very hard myself. Okay? I create a safe environment. Everyone has to feel safe and respected and appreciated. تمام؟ يعني حتى بأسوأ الحالات، ونحن بتوترز عندنا سمعة بالسوق الهيئة إنه نحن we fire a lot of people. That's true. But even the people we let go, they were still friends. They still talk to me. Some of them may be attending this conference, you know?
فليش؟ لأنه when we do that, we do it respectfully, and we do it because it has to make sense. It makes sense to both of us. تمام؟ How do I manage people? You create the most important thing, أهم شيء إنه these people that you manage, they believe in what you believe in. The vision of the company لازم تكون أولاً كتير واضحة لهم كلهم. And they have to know how their work impacts the vision of the company. أنا هلا مثلاً عم بعمل أنا engineer عم بشتغل على Torres Cash مثلاً. Okay, this adds a lot of value to Torres لأنه هيك عم جيب مصاري من برات البلد نحطه بقلب البلد من المغتربين. فthis يعني أنا هيك while I'm writing an if-else statement, I'm knowing how this if-else statement impacts the success of the whole company. تمام? So those are things. هلا the one thing as a manager, I think it's really like people have to believe in your why. And what motivates you has to motivate your team. There cannot be a disconnect. So I hope that answers your question. You're welcome. الو الو في وقت شيء هلا اسئله ولا حيخلص الوقت؟ اول شيء سلم ايديك على الوقت وكل شيء وعلى شغلك. بس قلت لنا هلا اللي شرحته هلا كان عن كيف توزع الشغل وكيف تايم مانجمنت والقصص. بس انا كمان كان بدي الاي دبليو اس قلت لنا عنهم بالاول ما ذكرتهم ولا شرحت عنهم. هلا مزبوط AWS يعني I was hoping to talk about it. ايه ما هو هذا الشيء انه هذا الديبلويمنت قصدي. Yeah, هلا I'll go through it really quickly بما انك سألت عنه. فنحن مثلا بتورز we use GitOps. GitOps انه you create a Git branch و based on the naming of the Git branch you run a specific pipeline. تمام؟ فهلا مثلا هون بتشوف قدامك مثلا a pull request بمعنى انه انا بس اكتب كود I create a pull request. Some people call it peer review or code review. في واحد تاني بدي يراجعه. فأنا هون when I create a pull request I run unit tests مثلا. هيدي هون you'll see إنه every time حدا قبل ما أنا راجع الكود بدي أتأكد إنه ما عم يضرب كود تاني. This is where unit tests comes in. فنحن we do that at Torres. قدامكم بتشوفوا هالشيء مثلا for delivery, content, users, accounting and so on. All right. هلا شو كمان؟ كمان another thing we do, this is one of the concepts of CI/CD, we create dynamic environments. كيف يعني؟ هلا مثلا let's say نحن عندنا اب عم نشتغل عليه، بيجي حدا بيقول او المانجمنت بيقولوا بدنا نعمل loyalty feature مثلا. فهيدي اللويالتي ما بدنا نحن نعطل شغل the main branch. هلا مثلا كل يوم بيدو deploys right؟ مثلا اجى بق بدنا نظبطه بدنا نعمل له ريليس. فاذا اللويالتي عم نعمله على نفس المحل بتضيع الطاسه بفوت العالم بعضها. فهون we create it's like كيف نحن عندنا Torres app with one git command you create a copy of that whole environment. يعني هلا كيف مثلا انت عندك تروح على جوجل بلاي تعمل داونلود لتورز بصير عندك Torres/loyalty كله الباك اند الفرونت اند الاي او اس الويب سوكيت سيرفر وبصير الفريق تبع اللي عم يشتغل على اللويالتي بيشتغل بمعزل عن بقيه الفرق. فهيك نحن بننظف الشغل and we keep on deploying quick and fast and البايب لاينز اللي حكيت عنهم هدول لهم علاقه بالاي دبليو اس البايب لاينز. عفوا كوماندات اللي بتقول لك كتبتهم بايب لاينز انه بتفوز فقسه وبياخذها البرانش وبيحطوا على البرودكشن هدول اي دبليو اس. Yes. نحن our whole infrastructure is AWS. We don't use Azure or Google Cloud or anything. مثلا هون بالديناميك environments we use AWS Cloud Formation. وهيدا اكيد بده 20 محاضره لحاله يعني it's a very big topic. بس هلا تشوف قدامك I don't know if it's legible من محلك بس مثلا you see we're deploying a database Redis Nginx PHP FPM. هيدا اسمه كله infrastructure as code. فمثلا AWS Cloud Formation is one way of doing it. You can have Terraform, you have مثلا Google Deploy Management و Ansible وكل هالقصص. This is where this comes in out of it. مثلا هيدي مثلا the way our QA deploys to staging نحن عندنا tech blog على فكرة يا شباب بتورز. If you go to our website torresapp.com/tech you'll see several articles talking about CI/CD. فهون كمان هذا جواب لك if you want to see some more of the details and how we do things you can take a look there. مثلا we run automation tests
انه مثلا هون using براوزر ستاك وابيوم بصير كيف الاب بصير كانك عم تشوف شبح عم يشتغل فيه انه بيجي على الساين ان بيفقس عليه بيروح على الستورز بيفقس كذا. So we run these tests all the time to make sure there is no regression bugs كمان. You know? وبعدين the QA deploys to production كل يوم and they announce. فهون مثلا بتشوف حورة she's a QA, she's the one who deployed مش الباك end who deployed. Again that blog talks about why we're doing this مثلا because this made things faster. تمام. وبعدين فاطمة اجت and she announced to the company انه هيدي شغلة كمان ما حكيت عنها. CI/CD is not just a tech thing, it's a company-wide thing. أنا I can have everything, all the tech stack ready for CI/CD. بس إذا بقية الشركة منها مدربة ومجهزة إنها تستقبل هالشيء وتتعامل معه كل يوم ما استفدنا شيء. You know? And that's it. Like guys, أنا لا يمل صراحة حاب أقعد هون طول اليوم بس في جدول and stuff so I'll go.